Bonjour mes amis, bienvenue dans notre chaîne, toujours avec la formation pratique Sage Comptable. Aujourd'hui, on va voir comment on peut faire le rapprochement bancaire sur Sage Comptable. Alors, أنا باش ندير le rapprochement bancaire ديالي، أول حاجة خصني ندير la création ديال la banque اللي عندي في la société. Donc, je dois faire la création ديال la banque. Donc, كنمشيو structure, banque, ajouter un nouvel élément. Alors, هنا, on va le nommer par exemple Banque Populaire. Donc, هنا نعطيو l'intitulé Banque Populaire. هنا تعمل لي زانفورماسيون ديال لا بنك اللي عندك اكسيتيرا نيميرو دو تليفون تعمر لو نو ديال لي كونتاكت يعني اللي غادي تقدر تكونتاكتيه يعني ندير هذيك الكيسيو بيان ندير هذيك شارجي دو كليونتيل شارجي دو كونت هنا غنديرو لو غيب دونك هنا غنديرو لو غيب ديال لا سوسيتي غنديرو نيمبورت كيل نيميرو مات هنا كندخلو لو نيميرو ديال لو غيب ديال لا سوسيتي فوالا دونك انا درت دابا لا كرياسيون ديال لا بنك ديالي دونك درت لا كرياسيون ديال لا بنك غنمشيو دابا لو تريتمون وغنمشيو لجيستيون دي زيكستري غادي نلقاو لا بنك ديالي طلعت دونك هنايا هذا هو لو ريلفي بونكير اللي غادي يكون عندي غادي نسيزي فيه لي ريلفي بونكير فوالا اجوتي ان نوفيل لينيا دونك جو ريفي درنا لا كرياسيون ديال لا بنك مشينا لو تريتمون درنا جيكسيون دي زيكستري دونك انا هنايا غنبدا نسيزي لي رولفي بونكير ديال لا سوسيتي باغ اكزومبل جاني لو موا جانفيي غادي نسيزيه جاني لو موا د فيفري غادي نسيزيه جاني لو موا د مارس غادي نسيزيه انسي دو سويت دونك ملي غنسيزي لي رولفي بونكير غنبدا ندير لو رابروشمون بونكير ما بين هاد لي رولفي بونكير اي لا كونطابيليتي ديالي يعني لا بنك اللي عندي في لا كونطابيليتي دونك انا لو برانسيپ هو انني نسيزي لي رولفي بونكير عندي هنايا ابري غندير لو رابروشمون ما بين هاد لي رولفي بونكير وما بين لا بنك اللي عندي في لا كونطابيليتي يعني ما بين هاد لا بنك هادي نمشيو نسيزي ما بين هاد لا بنك اللي عندي في لا كونطابيليتي يعني شنو هو داز عندي هنا وشنو هو داز عندي في لا بنك يعني شنو هو داز عندي هنايا Maintenant, غنمشيو نديرو لا سيزي ديال الرelevé bancaire في gestion d'extrait ديالنا. Avant tout, on va voir la banque اللي عندنا. Donc, j'ai essayé de supprimer toutes les opérations que nous avons passées في la comptabilité et j'ai consacré juste le mois de janvier les opérations suivantes. Donc, دوزت هاد les opérations. Donc, خلصنا واحد الفورنيسور ب 10 000 dirhams وخلصنا un autre fournisseur ب 360 خلصنا l'état TVA dû 1293. Les autres opérations concernant les clients qui m'ont réglé 15 000 dirhams, 20 000 dirhams, plus 5 000 dirhams. Ramchou maintenant gestion d'extrait. Alors, état, pardon, Ramchou traitement, gestion d'extrait, banque populaire. Voilà. On a supposé que on a mis un solde de départ de 1 million de dirhams. Il est compatible le solde de départ les indices la comptabilité. Maintenant, on va les opérations les adna. Donc, adif le 0. Supposons que le 10-01 2020, le 9-01 2020, خلص le fournisseur, règlement, chèque, numéro. Donc, le fournisseur خلصو ب 10 000 dirhams. Le 15-01 2020, 14-01 2020, règlement, chèque, 360 dirhams. Pardon, règlement chèque, 360 dirhams. Donc انا علاش درت هادشي في الديبي علاش حيت لو ديبي ديالنا هو هو الكريدي ديال لا بنك والكريدي ديالنا هو الديبي ديال لا بنك دونك 360 عندنا في لو 15 on vient غنديرو لو 20 01 2020 لو 19 01 2020 règlement chèque numéro غنديرو 15000 dirhams ou bien غنديرو 20000 dirhams غنديرو 20000 dirhams et dernière opération 25 01 2020 le 24 01 2020 règlement chèque crédit 5000 dirhams. Donc
كنكون دوزت لي زوبيراسيون اللي عندي اللي جاوني في الغولفي بونكير. هادو هما لي زوبيراسيون اللي عندي في الغولفي بونكير. انا باش نخرج خاصني ندير واحد لو سولد اللي غنسالي به العام. فوالا دونك هو عطاني واحد لو سولد اللي غيسالي به لو موا هو 985,000 درهم و360. هاد لو سولد اللي ديبيتور خاصني نكتبو هنايا. دونك 985 360 باش لابليكاسيون تعطيني لاكسي انني نخرج من هاد لا فينيتر. فوالا دونك كنكون سيزيت الغولفي بونكير ديالي. غنمشيو دابا نديرو لو رابروشمون بونكير اوتوماتيك. غنمشيو لو رابروشمون بونكير كود جورنال. الوغ كود جورنال هنا ما عطانيش بوغ اون سامبل غيزون هو انني في لا بونك ما درتش كود جورنال. دونك غنمشيو للبونك غنمشيو كونتاكت او بيان غنمشيو لو ريب نكليكو على لو ريب وغنجيو لو جورنال غنديرو كونت بونك اونطري. فوالا غنرجعو مانتونون الرابروشمون بونكير اوتوماتيك غناخدو كود جورنال بونك. فوالا الوغ هذا هو لو رابروشمون اوتوماتيك. انا باش لي زيكريتور اللي ديجا تخلصوا عندي فوالا دازو في لا بونك ودوزتهم في لا كونطابيليتي بغيت نحيدهم هنايا باش نعرف جوست لي زيكريتور اللي باقي ما دازوش عندي في الغولفي بونكير. الوغ 10,000 درهم عندي 10,000 درهم. الوغ هنا راه ديجا هما رابروشاو ليا. فوالا 10,000 درهم مونطون روتوني 10,000 درهم 20,000 درهم مونطون روتوني 20,000 درهم 5,000 درهم مونطون روتوني 5,000 درهم 360 مونطون روتوني 360. هنا داروا ليا بالموا علاش؟ حيت يساجي دان سولد ديبيتور وهنا خلوها بالبلوس حيت يساجي دان سولد كريديتور. انا خصني نشوف هاد لي سولد واش عندي ايفيكتيفمون في لا كونطابيليتي. دونك انا غنكومباري الغولفي بونكير مع لا كونطابيليتي ديالي يعني اسكو جي كونطابيليزي. هنا كنشوف ان 10,000 درهم عندي في الديبي فوالا عندي في الديبي ايفيكتيفمون عندي حتى هنايا. فوالا كنشوف عاوتاني هنا الا درنا رابروشي غنديرو باغ مونطون. اوكي فوالا ها هي مشات. دونك هنا لو رابروشمون ديالي ها هو مشى. دونك الا مشينا لي زيكريتور رابروشي فوالا لي زيكريتور رابروشي غنلقاو لي زيكريتور اللي ترابروشاو هما 10,000 درهم مع 10,000 درهم هما 20,000 درهم مع 20,000 درهم 5,000 درهم مع 5,000 درهم et 360 مع 360. لي زيكريتور نون رابروشي اللي ما ترابروشاوش ليا هما 15,000 درهم او 1293. لا جوستيفيكاسيون هو انني باقي عندي واحد لو شيك في الشركه باقي ما مشيتش حطيته في لا بونك يعني عطاه ليا لو كليون سوا غادي يكون عطاه ليا لو كليون وباقي انا ما حطيتوش في لا بونك. بوتيت هو قال لي انني ما ندفعوش في لا بونك اكطويلمون حتى لو مو بروشان وباقي عندي تي في دو يساجي دان بريليفمون يعني انا تي في دو ديال لو موا جانفي ما غتبان عندي في لا كونطابيليتي ou bien ما غتبان عندي في الغولفي بونكير اللي هو هذا حتى لو موا فيفري يعني في الموا فيفري ديال 2020 غتبان عندي هاد 1993. alors je répète غنمشيو لي زيكريتور رابروشي on va essayer باش نحيدو منهم الرابروشمون. الا بغينا نحيدو الرابروشمون كنسيليكسيوني كلشي كناخدو annuler un rapprochement كنديرو de A à Z entrée. On va refaire ça de A à Z entrée. Voilà. Alors هنا les écritures هما tous les écritures non rapprochées. Donc انا باش نعرف les écritures اللي خاصهم يترابروشاو راه جو كليك سامبل كليك هنايا rapprochement automatique qui rapproche ليا les écritures اللي هما compatibles. Donc هنايا si je clique غندير le type par montant يعني par le montant. OK فوالا ها هما ترابروشاو اوتوماتيكمون. الا بغيت نعرف لي زيكريتور اللي باقي ما دازوش عندي في الغولفي بونكير كناخذهم ها هما طلعوا لي هنايا يعني هما 1293 اي 15,000 درهم 15,000 درهم سوا باقي ما دفعتهاش في لا بونك ديالي او 1993 كتبان لي في الغولفي بونكير علاش حيت ساجي دان بريليفمون اللي كيتخلص في لو موا د فيفري. فوالا